قال رئيس مجلس الدولة الصيني لي كوتشانغ إنه يجب حل قضية بحر الصين الجنوبي من خلال المحادثات بين الأطراف ذات الصلة المباشرة بالقضية. وأدلى لي بهذه التصريحات خلال اجتماعه في عاصمة منغوليا أولان باتو ومع رئيس الوزراء الفيتنامي جوين شوان فوك قبيل القمة 11 لاجتماع آسيا وأوروبا. وقال رئيس الوزراء الفيتنامي إن بلاده تحترم موقف الصين بشأن هذه القضية. وقد اجتمع رئيس مجلس الدولة الصيني لي كوتشانغ أيضا مع رئيس وزراء لاوس ثانشلون سيسوليث ورئيس الوزراء الكمبودي هون سين. وأعرب زعيما كمبوديا ولاوس دعمهما لموقف الصين بشأن قضية التحكيم في بحر الصين الجنوبي. وعلى هامش القمة التقى لي مع رئيس لاتفيا رايموندس فيونيس وأعرب عن رغبة الصين في العمل مع لاتفيا وغيرها من الأطراف المعنية لتفعيل آلية تعاون 16+1.